بل أن من وصايا النبي صلى الله عليه وسلم إذا صلينا الجنازة الرجال يتبعوها ثم يقف على قبر الميت يدعو له في أشد ما يكون الميت بحاجة إلى الدعاء. فسأل نفسك أنت يا من لا تصلي إذا وقفت عند قبر أمك وقلت اللهم اغفر لها، هل تظن أن الله عز وجل يقبل منك دعاء؟ لن يقبل منك شيء. فإذا في أشد ما تكون أمك للدعاء لن تجد من يدعو لك، تكون تصرخ في القبر تقول اللهم اغفر لي وليس لها من يغفر لها، ليس لها دعوة صالحة تغفر لها، عندها ولد واثنين وثلاثة وابنة وابنتين وثلاثة وليس فيهم واحدة تركع لله ركعة، فإذا وقفت عند القبر تقول اللهم اغفر لي يرد دعوتها، بل بالعكس أنها تكون تعذب في قبرها لأن الله عز وجل يحاسبها. أبنائك لماذا لا يصلون؟ لماذا لا تعلمون الصلاة؟ لماذا لا تدلون على الصلاة؟ تقول والله أنا حاولت معهم واجتهدت وفعلت، كذبت، أنت تستطيع أن تفعل بدليل ما تفعليه في التعليم. تروحي تسأل عليه في الدرس وتكلميه وتراجعيه وتضربيه وتسمعيه وتجيبي له كتب خارجية تفضلي وراه عشان إيه؟ عشان تجيب درجات كويسة، عشان يخش طب وعشان يخش هندسة. اشمعنى هنا بتجتهدي وما بتقوليش مفيش فايدة وبتسعي وبتأتي عند الصلاة تقول والله مش